بالحلقة الجاية. شو هذا بيت الجبل؟ يلا احكي لي. ما بعرف عنه شيء ابدا، يوسف ما بياخذ حدا لهنيك، لما بيحب يبقى لحاله بيروح على هداك البيت. حروح على بيت الجبل. انا رح طالعك من هون وباسرع وقت، بس اعرف لي مين هو. كثير عم تدللني هالايام. وشو عرفني؟ الشغلة واضحة. حب في مهب الريح، من الاثنين للسبت 10:30 المساء، والجمعة حلقات متتالية بعد الأخبار على الجديد.